عبد الله جاءني بخبر حصري. عبد الله، بشت السالم اللي لبسه ميسي، الشيخ تميم لبسه لميسي، عندك مفاجأة، انت رحت زرتهم ولبست البشت، صح؟ صحيح. شو حكوا لك؟ وايد معلومات، لكن بقول واحده. طبعا كل المعلومات كلها بتنقال في اليوتيوب في الحلقة الاخيره، لكن من احلى المعلومات انه يوم جاء الاتصال، ما جاء الاتصال على اساس ان البشت رايح لميسي او لبطل معين. الو، نبي بشتين، نبي بشتين اثنين، واحد الحجم وسط وواحد اطول منه بشوي. قلت له شلون يعني وسط؟ قال يعني واحد تقريبا 170 سم، وواحد 175. لا ورا الكعبة متر 88. لا، عن طوله هو، البشت ترى ما يكون طول الثوب، مو بشرط، بس انه بس طبعاً لمين هو الثاني؟ الاهم انه يكون اقصر من الشخص اصلا. صحيح، بس لمين الثاني؟ فواضح ان البشت الاقصر حق ميسي. الثاني. والثاني حق لورس. شغلك شغلك عبد الله، صحيح، ورا الكعبة، نعم. راح عليه لورس للاسف، راح عليه، راحت عليه لبسه البشت يعني. راحت عليه بعد صدق بعد. وهذا الواقع محمد، راحت عليه لبسه البشت.